السلام عليكم شباب، جبت لكم هذا الموقع. اول ما تسجل بيه ينطيك 10 دولار، ويوميا ينطيك 1.5 دولار قابل للاستثمار. يوميا تقدر تسحب 1.5 دولار. طريقة التسجيل: اول شي نجي نسجل، ترجمة، طيب ترجمة حول عربي. هنا تدخل بأول خانة، اي ورا ما هاي او تجي منها تحول لغة عربية، منها من فوق عندك هاي الخانة. ورا ما حولت عربي، هنا بريدك، هنا كلمة سر، هنا كلمة سر تعيدها، هنا كلمة مرور الأمان، هنا نفسها تعيدها كلمة مرور الأمان، هنا التليجرام user ك، وهنا هيك بكيفك، اذا التليجرام والواتساب كيفك. حتى رمز الدعوة تسجل هذا الرمز، رمز الدعوة تسجل هذا 699708. ورا ما تسجل، مسجلت انا عندي حساب راح افتحه، تنطي اشتراك انت. ورا ما فتح عندك الحساب، ورا ما فتح عندك الحساب تنطيه مهام. اي هاي ورا ما انطيته مهام، تنطيه مهام، تنطيه اذهب للنهاية، تنطيه اذهب هنا، تنطي ارسال، ترسل اي صورة عندك. ورا ما رسلت تنتظر المهمة تكتمل. وهذا كل هذا راح ينطيك اول، شوف هنا عندك 10 دولار، من راح تكمل المهمة مباشرة راح ينطيك 1.5 دولار. رابط الموقع راح اخلي لكم اياه بالوصف، تقدر تودع بيه وتقدر اي شي تسوي.